الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. اللهم لك الحمد بما حمدت به نفسك وبما حمدك به الحامدون من جميع خلقك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله، قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، ولا يعترض عليه ذو عقل بعقله. هو الكريم الوهاب، مسبب الأسباب، وخالق الناس من تراب. هو أول، هو آخر، هو ظاهر، هو باطن، ليس العيون تراه، حجبته أسرار الجلال، فدونه تقف الظنون وتخرس الأفواه. صمد بلا كفء ولا كيفية، فما النظراء والأشباه. سبحان من عنت الوجوه لوجهه، وله سجود أوجه وجباه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده المصطفى، ونبيه المجتبى، وحبيبه المرتضى. كنا ضلالا فهدانا الله به، كنا أذلة فأعزنا الله به، كنا عالة فأغنانا الله به. روح الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مبعوث من البشر. عمت فضائله كل البلاد، كما عم البرية ضوء الشمس والقمر. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، ها نحن نودع عاما ونستقبل عاما جديدا. ومن حكمة الله البالغة أن جعل السنين تمر والشهور تكر، فمنذ أن ولد الإنسان إلى أن يلقى الله عز وجل وهو مسافر إلى ربه. ويوشك الإنسان منكم أن يصل إلى ربه غدا أو بعد غد. ولذلك جعل الله عز وجل الليل والنهار عبرة لأولي الألباب، فاعتبروا يا أولي الأبصار. يقول تبارك وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ويقول أيضا: وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا. أيها الإخوة المسلمون، سلوا الدار تخبركم عن العام الفائت. مات فيه من مات، وولد فيه من ولد، شقي فيه من شقي، وسعد فيه من سعد. سألت الدار تخبرني عن الأحباب ما فعلوا، فقالت لي: أناخ القوم أياما وقد رحلوا. فقلت: فأين أطلبهم وأي منازل نزلوا؟ فقالت: بالقبور وقد لقوا والله ما فعلوا. أيها المسلمون، لقد جعل الله عز وجل الأزمنة عبرة لأولي الألباب، حتى نأخذ منها الدروس والعظات. ومن أهم العبر التي تأخذها من الزمن أيها الموحد، حينما تنظر في ثنايا القرآن الكريم، فتجد أن 3/4 القرآن الكريم تحتوي على القصص. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون، وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. ذكر الله عز وجل من جملة القصص الحضارات التي بادت واندثرت وأصبحت أثرا بعد عين. قلت يوما لدار قوم تفانوا: أين سكانك العزاز علينا؟ فقالت: هنا أقاموا قليلا ثم ساروا، لست أعلم أين. لقد ذكر الله عز وجل من الحضارات التي بادت، ومن الأمم التي اندثرت تلك الأمم. ولعلك تلحظ حينما تقرأ قول الله عز وجل: قل سيروا في الأرض أفلم يسيروا في الأرض فينظروا. وليس معنى ذلك النظر بالعين الباصرة، بل إن الله عز وجل يريد منا أن نعتبر وأن ننظر بأعين قلوبنا. والقول كما قال القائل: سافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من قد ظلم، فتلك مساكنهم بعدهم شهود عليهم ولا تتهم،
وما كان شيء عليهم أضر من الظلم وهو الذي قد قصم. أيها الموحد، لقد ذكر الله عز وجل قصص الأمم السابقة حتى نعتبر بحالهم. ذكر حضارة عاد وثمود، وذكر قوم سبأ، وذكر قوم شعيب، وذكر قوم فرعون، فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بادت واندثرت هذه الأمم بسبب الظلم. قال تبارك وتعالى: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل: صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، الريح جند من جنود الله، ولقد ذكر الله عز وجل قصة عاد وكيف أهلكهم الله عز وجل. حضارة عاد حضارة ضاربة في عمق التاريخ، سلط الله عز وجل عليهم جندا من جنوده وهي الريح. وأما حضارة ثمود كانت بالربع الخالي في شبه الجزيرة العربية. لما كفروا بأنعم الله عز وجل اندثروا وبادوا، أرسل الله عليهم الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. أما حضارة سبأ في بلاد اليمن فقد ذكر الله عز وجل من حالهم: أمة من الأمم كانت في العيش الرغيد ترفل في النعيم المقيم، كما ذكر ربنا تبارك وتعالى: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية. أيها الإخوة المسلمون، ما زلنا مع الاعتبار والاتعاظ بحال الأزمنة وبحال الأمم السابقة، وكيف بادوا وكيف اندثروا بسبب هذا الشؤم. ولعلكم حينما تقفون مع سورة من سور القرآن شيبت ناصية النبي صلى الله عليه وسلم، وهي سورة هود. قال عليه الصلاة والسلام: شيبتني هود وأخواتها. لماذا سورة هود بالذات؟ لأن الله تبارك وتعالى ذكر فيها أحوال الأمم السابقة، ذكر فيها قصة موسى وقصة نوح وقصة لوط وقصة شعيب وقصة عاد وقصة ثمود. كل هؤلاء ذكرهم الله عز وجل في سورة هود. ثم بعد ذلك يعقب الله عز وجل بقوله: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة، ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. أيها الموحدون، سورة هود دلتنا على الداء والدواء والشفاء. فأما الداء فهي الذنوب، وأما الدواء فهو الاستغفار، وأما الشفاء فهو أن تتوب فلا تعود. أسأل الله تعالى أن يعيد الأمة إلى مجدها، وأن يردها إلى دينها مردا جميلا. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين من كيد الكائدين وعدوان المعتدين وتربص المتربصين. اللهم اشف مرضانا، عاف مبتلانا، اهد ضالتنا، أعط كل سائل سؤله. اللهم لا تخرجنا من مكاننا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور. اللهم إنا نسألك تجارة لن تبور برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم املأ بالبركات أعمارنا، واختم بالصالحات آجالنا،
واجعل يومنا خيرا من أمسنا، وغدنا خيرا من يومنا، واكتبنا من عبادك الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقيموا الصلاة.